الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال كثيرا منه من عالما كثيرا مدبرا سميعا بصيرا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل الينا كافه بشيرا ونذيرا وصلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معاد أنتم إلى معادنكم وإن لكم نهاية أنتم إلى نهايتكم فإن العبد يكون بين مقام بين أجل وما لا يزيد الله الله به فليتزوج العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لكونه ومن شبابه لكبره ومن دنياه لآخرته فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة والذي نفسي بيده ما أراد الموت من مستعجل ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قال الله تعالى في القرآن العظيم أمانا تبدأ بالآية والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصه الله فانه لا يقصد الا نفسه ولا يذكر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم امتي امتي ابو بكر رضي الله تعالى عنه واشهد مؤمنا بالله عمر رضي الله تعالى عنه واستغفر حياه وعثمان رضي الله تعالى عنه واخبرهم رضي الله تعالى عنه وقال سيدة نساء اهل الجنه رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه رضي الله تعالى عنهما وحمد رسول الله ورسول رسوله اللهم اغفر العباد وارض المغفره الصالحه وغافره لا يغادر ذنبا. اللهم اغفر اصحابي لا تتخذوا فرضا من بعدي ومن احبهم فبحبي احبهم ولا ولو كيهودي اخبرهم وكيهودي قرني ثم الذين يدونهم ثم الذين يدونهم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يحب من ظالم ولا يعز من عادل تبارك ربنا وتعالى
والجن يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروني